الجروح الدامية بقلم الشاعر أبي رواحة عبد الله بن عيسى الموري وفقه الله. فإنه رغم محاولاتهم البائسة لوأد أحرفه وكلماته وقتل بنيات فكره وتطلعاته وزرع الأشواك في طريقه ونصب الحواجز والعراقيل أمام مواهبه وقدراته، إلا أنه سيشرق لها صبح تخرس له أفواه العذال ويشرق بها ريق حناجرهم بسطوع شمس نجاحه إذ يقول: الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فهذه قصيدة الجروح الدامية. ما بالهم حطموا في داخل الأمل وأحدثوا في مساري ذلك الخلل. ما بالهم حطموا جدران خارطتي وحجموا صورتي كي ألثم الوحل. ما بالهم كسروا أقلام مكتبتي ومزقوا ريشتي كي أهجر المثلا. ما بالهم حطموا في الرأي محبرتي وجهلوا فكرتي كي أقبل الزللا. ما بالهم أوثقوني حينما انطلقت رجلاي تسبق في أهدافها زحلا. ما بالهم صغروني حينما صغروا وكسروا قامتي لما غدت جبلا. ما بالهم ضعفوني حينما ضعفوا عن كل أمر جليل يحرج الجهلا. ما بالهم حطموا إحساس عاطفتي وحطموا كل وجدان بي اتصلا. ما بالهم أحرقوا أوراق أزمنتي فيما مضى وأروني في الردى نزلا. ما بالهم أخمدوا في النفس جذوتها وأطفأوا شمعتي لما انتشت أملا. ما بالهم أشعلوا في القلب حسرته وأشعلوا نار حزن تورث العللا. ما بالهم أوقدوا لي نار معركة كي يحرقوني بها أو أبلغ الأجل. ما بالهم زرعوا الأشواك في شفتي سعيا بذاك لئلا ألفظ الجملا. أكل هذا لأني لا أوافقهم على مرادات نهج يقمع الفضلاء. أكل هذا لأني لا أوافقهم على مرادات نهج يقمع الفضلاء. ظنوا بأني ضعيف عن مقارعة وأنني في ردودي لم أعد جزلا. وما دروا أنني لا زلت محتفظا برايتي وهصورا لم أكن حملا، وأنني لم أزل أنأى بمنزلتي عن كل جهل. لهذا أترك الجدل فلن أحقق في الدنيا مآربكم، وإن شعري سيروي كل ما حصل. مهما صنعتم وحكتم في مخابئكم مكرا فنصر إلهي يسعد النبلاء. وسوف أبقى على الرحمن متكلا ما خاب عبد عليه ظل متكلا. وسوف أبقى على الرحمن متكلا ما خاب عبد عليه ظل متكلا. كتبت في يوم الثلاثاء 3 من ربيع الأول لعام 37 و400 وألف للهجرة بقلم الشاعر وصوته أبي رواحة عبد الله بن عيسى الموري. والحمد لله.